أنا الطفلة الوحيدة نعمل ال show هذا في تونس وفي العالم العربي زاد، راهو باش نكونوا واضحين. عسلامة واضح، اسمي وئام رشاح، percussionniste معروفة وي Percu. أنا البنية الوحيدة اللي اخترت نعمل show كيما هكا، فيه danse وفيه percussion، كل شيء مع موزيكا وكل. بما أنه تولدت في عائلة فنية عريقة، من الأب ومن الأم ومن الجد ومن جدة الجد، وكانت جدتي أول ماشطة في البلاد، يعني أول فنانة في البلاد. بابا زاد عازف كمانجا وعازف عود، وماما percussionniste و chanteuse. كهو بدأت الحكاية من الصغرى. Donc كان حلمي باش نكون نعمل batterie. دوبا ما مشيت قريت في l'institut، ما عملتهاش من قبل الحقيقة، اما دوبا مشيت قريت في l'institut شفت آلة ال batterie طول قعدت وبديت هكا نعزف ونكتشف وكل شيء. يا اخي فاق بي استاذي prof نوجه له تحية، نحبه برشا، زاد حتى هو كان عنده فضل كبير في اللي وصلت له واللي مازلت باش نوصل له، معناها ما ننكرش فضله. هو اللي كان سبب باش نكون نعمل spécialité batterie. من الاول عامله spécialité piano الحقيقة، puisque اني من الصغرى نعزف اورج، من الصغرى بابا معلمني اورج. بديت ال parcours نتاع ال batterie ومن بعدها percussion الحقيقة وحدي. بديت مع ال bande بتاع مرتضى الفتيتي، نوجه له تحية. بعدها قبل ما نطلعوا احنا لل scène فما دي جي ساعات يحط موزيكا، نتذكر وقتها موزيكا عجبتني، زلت نتذكرها كيما تو في الحمامات. موزيكا يعني مست فيا، وبديت قاعدة نكتشف شو لازم شو تجي هنا. بديت نمس في ال cloche، بعد وليت نمس في ال crache، بعد وليت نمس في les toms، وبعد وليت من غير ما نشعر نغمض في عينيا، وبعد وليت بدني كل يتحرك. وقتها شلقوا بيا زاد prof ي، وقتها شلق بيا وجمع لي معايا كل نوجه لهم تحية، شجعوني قالوا لي علاش ما تعملش، علاش ما تكملش في ال show هذايا. من وقتها جات الفكرة نتاع نعمل show مع دي جي. نحب نقول للبنات ما فماش حاجة نتاع اولاد وتاع بنات. توا ما شاء الله المراة التونسية نلقاوها في les domaines الكل، نلقاوها تسوق طيارة باش ما نلقاوهاش تعزف percussion وتعمل show كيما هكا. Donc نشجع البنات الكل باش نقول لهم راهو مش صعيب باش تحب توصل، تامن بروحك وتوصل اللي تحب انت.